شيء معي هيك مرة تانية ما بتعمل. مرقت لك ال message. بوسني. برافو يا شاطر. شو هيدا؟ هاي أول شيء، ثاني شيء شو بس؟ ما بعرف من وين اجوا. بس يعني عن جد بدي اقول لك شغله، من ورا من ورا من ورا كريستال قد ايه صايرة قوية بالتكسير. ايه ال biceps وال triceps كثير، مش معقول شو صايرة بتكسري، عن جد صايرة بتكسري حلو. فما لك انه عم نمزح، ما هالقد بدها حبيبي، ولو شو نحن انت عروس، انت يا حبيبه القلب، دق التوم هون. وين عم شو اخذها لهونيك؟ شو اخذها لهونيك؟ كيف لبدت هالاشياء كلها؟ في عصب، كيف لبدت هالاشياء كلها لهونيك؟ ما فهمت. عائلتها كيك شو؟ هلا دقيقة من دون حكي، close up، close up على وجهك من المخرج. okay. رح اعطيكي حالات تعطيني اياهم اسمه بثانية، يعني okay. بثانية لثانية متغيرين الحالات ب close ups على وجهك، okay؟ يلا بدقيقة. وين كاميرتي؟ طلع يلا كاميرتك بعتقد هون. هون. تعطيني نظرة فرح، براءة، خبث، إغراء، خلينا إغراء. لا عملناها هي. sorry sorry عملناها، بس أنا بعد ما عملتها، أنا البركة إنه نستفيد. انكسار، انكسار أكثر، دمار، انتهيتي أنت، انتهيتي لدرجة النهاية اللي ما في رجعة منها. دمعة. دمعة سخية. انتهت عليا كرم، انهزمت هزيمة كاس. wow wow. ما بدي انزع make up ي، ما بدي انزع make up ي. نزليها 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 خلص. I love it هشام، I love it هشام، thank you. طلعت مني شو بدقيقة.